السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي عاملين ايه؟ معاكم حنان قدام مطبخ نونا. النهارده هنعمل الكنتاكي بوصفة سهلة جدا وبسيطة. معانا نص فرخة مغسولة كويس جدا جدا، معانا التوابل، معلقة فلفل اسود صغيرة، معلقة بابريكا صغيرة، معلقة توم باودر، معلقة بصل باودر، معلقة بهارات فراخ. كل ده نحطها كويس جدا على الفراخ. تمام. معانا نص كوباية لبن، معانا كوباية زبادي، ومعانا نص ليمونه. لو عندك لبن رايب ده المطلوب اصلا. تمام جدا. هتحطي كوبايتين. دلوقتي الخلطه خلصناها، نحطها في التلاجة 12 ساعه اقل حاجه او 24 ساعه، ليله كامله. تمام. وكده بعد الليله الكامله، بعد ما سبتها 12 ساعه، دلوقتي معايا كوبايه دقيق، معلقه نشا كبيره، معلقه فلفل اسود، معلقه بهارات فراخ، معلقه بصل باودر، توم باودر، وبابريكا. تمام. هننزل كل ده على الدقيق ونقلبه كويس جدا. تمام جدا. كده هنحط الفراخ في الدقيق وبالتتبيله بتاعتنا. بس المهم ما نضغطش عليها عشان تطلع مقرمشه، عشان تطلع الطبقه بتاعتها مقرمشه معانا وحلوه جدا. مش عايزين نعملها، مش هنعملها زي البني، لا هنعملها بس هندحرجها بس كده في الدقيق. بصوا كده. والمهم لما نحطها في الصينيه ما نلزقهمش في بعض، يكون في مساحه بينهم وبين بعضيهم. تمام. واحده تانية معانا اهي. شايفين؟ بصوا بتتعمل ازاي. حلوه جدا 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 وخفيفه، وكل اطفالنا بتحبها واحنا بنحبها ومفيده في البيت. حاجه في البيت معموله حلوه في البيت، جميله جدا. بصوا دلوقتي احنا هنحطها ساعه في التلاجة، وبعد كده خرجناها كده، حطيناها في طاسه سخنه في زيت سخن. هنحطها دقيقتين، وبعد كده نوطي البوتاجاز ونسيبها 10 دقايق تاني. بصوا كده بعد ما خلصت معانا بألف هنا وشفا. وجبه سهله جدا وبسيطه. يا رب تعجبكم. لو اول مره تشوفوا قناتي لايك وشير وسبسكرايب لقناتي.